سمي خلاص تاتو بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله وصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله وصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الرحمن والحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام, على رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم تب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم اجعلنا بالعافيه والسلام وحققنا بتقوى الاستقام اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت اللهم اجزم قوتنا قوم بك ورحمه زك ونبارك يا رب العالمين ولا امبوا متو يا يا رب العالمين ولي لا خير يا رب العالمين ولي لا خير يا رب العالمين يا لي يا مالي يا

ya Alamin hapa limeandikwa jina la Mwenyezi mwenyezimungu e, na kwa sababu hiyo basi alhamdulillah jina la Mwenyezi Mungu litakuwa ni sababu ya kutajwa kwa wingi na kila hapo baada ya hapo allah Subhanahu wa Ta'ala afikishie hababu wale ambao wamepatwa na fikra ya kuandika jina hili Alhamdulillah Rabbil Alamin.